اهلا وسهلا، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ مرحبا بكم معايا في وصفات الهام اليوميه. اليوم جبت لكم واحد الوصفة زوينة، des quiches، des mini quiches، تقدروا تحضروهم لشهر رمضان، تقيدوهم عندكم. هادو des quiches درتهم بالكفته بواحد الحشوه رائعة، جات لذيذة بزاف. كما كتشوفوا جاو محمرين، جاو لذاذ بزاف. كنتمنى انكم تبعوا la vidéo حتى الاخير، تخليو لي شي commentaire، ممكن انكم تقولوا لي من اين بلاد كتبعوني باش نعرف. كنتمنى انكم تقيدوا هذه الوصفة لشهر رمضان، والله يدخلوا عليكم وعلينا بالصحة والعافية، وتبعوا la vidéo حتى الاخير. كما كتشوفوا بالنسبة للمقادير، فاحنا كنحتاجوا هنايا واحد البصله تكون كبيرة، انا شلطتها بهذه الطريقة. هنا بطبيعة الحال عندنا les quiches ديالنا، انا خديتهم جاهزين، كيف تقدروا تصوبوهم. يعني كما قلت لكم هذه سريعة كتوجد يعني في اخر لحظة. هنا عندي الكفتة ديالي، هنا خديت 250 غرام ديال الكفتة. دابا غادي نشحر الكفتة ومن بعد نديرو l'appareil quiche. من بعد ناخذ واحد المقيله نشعلو عليها بحال هكا، نضيفو الزيت ديالنا، نضيفو هاد البصله بهذا الشكل، نخليو هاد البصله طيح لينا مزيان، ونضيفو ليها الكفتة. الكفتة انا غندير لها العطريه، العطريه راه حنا عارفين، يعني شوية البزار، شوية الكمون، شوية التحميره، شوية المليحه والربيع فقط. درت هنا شوية الملحة، غندير له شوية البزار، من بعد ما طات لي شوية البصله غنزيدو عليها هاد الكفتة. انا ردت لها شوية ديال العطريه. هاد الحشوه حتى هي راه كتجي رائعة ديال les quiches، كنت مبارطاجيه معكم في القناة عندي بالطون، حتى هي كتجي زوينة. هذه ديال الكفتة حتى هي راه كتجي رائعة، كنتمنى انها حتى هي تجربوها. ونزيد واحد شوية القرفه، غير قطعه ديال القرفه، وغنقص عليها شوي. القرفه راه كتواتى بزاف مع هذا، مع الكفتة ومعايا. صافي غنبقى معاها بحال هكا حتى طيب. كما كتشوفوا من بعد ما طابت لي الكفتة، ها هي خديتها هنايا de côté. غادي ناخذ واحد le bol، غادي نديرو فيه بالنسبة l'appareil quiche كما كتشوفوا عندي هنا جوج بيضات، واحد الخماره، ياغورت مسوس هكا طبيعي. كتقدروا تعوضوه ب عندنا واحد يعني كاس ديال la crème. هنا عندي شوية ديال البصله والثومه بودغ، بطبيعة الحال فرماج. هنا عندي هذا موتزاريلا، تقدروا تعوضوه بفرماج احمر. عندي هنا واحد المعلقة ديال النشا، هذه مزيانه وضرورية لان هي اللي كتخلي لينا ما يفزكش لينا، هذا كتنشف، ما كتخليش la pâte تنشف. Bon نبداو دابا، ناخذوا هاد البيض ديالنا، ناخذوا واحد جوج بيضات، وبطبيعة الحال شوية الملحة وشوية البزار، ما حطيتهمش هنايا ولكن ضروري غنديرهم. نديرو هنايا الملحة، نديرو البزار. هادو راه كنستعملوهم في رمضان، راه كيجيو رائعين وكنغيروا بهم. كما عارفين نتوما حنا مقبلين على الشهر الكريم، يعني بحال هاد الاقتراحات سجلوها عندكم. زدت شوية ديال البصل المجفف، وهنايا شوية ديال الثوم. هادو كاع هاد النكهات كاع كينكهوا لينا الحشوه ديالنا. انا راه دائما عندي، ما كيخطاونيش. خميره هنا ديال الحلوه، عندي هنايا كما قلت لكم هاد ياغورت. انا راه ساهلين، خصوصا ملي كتكون عندنا la pâte، فهذا حتى لاخر لحظه وتوجديهم. انا درتهم لوليداتي اليوم ال goûter، كنت ندير لهم شي حاجه مالحه، وكاقتراح لكم هكايا لرمضان. كنتمنى ان اللي اول مره كيزور القناه ديالي يشارك ويفعل الجرس باش يوصلوا اي جديد كنحطو، وما تنساوش ديروا لي شي تعليق يكون زوين بحالكم. هنا كناخذ morceau ديال هذا ديال الفرماج، غادي نحكو هنا بهذا الشكل. كما قلت لكم تقدروا ديروا مربعات ديال الفرماج، يا كيري يا La Vache qui rit، يعني على حسب اللي كتبغيو. تقدروا ديروا فرماج احمر، انا جبت هذا درتو. ضروري الفرماج كيعطي واحد اللذه. صافي ونخلطوا هادشي مزيان. انا غنزيد عليه واحد شويه الحليب، بانت لي عاقده. ملي كنديروا لها la crème كتجي يعني شويه طاي شويه مرخوفه، هذه بانت لي شويه عاقده. انا غندير لها واحد شويه الحليب. شوفوا معايا صافي، ونبدا نعمر. دابا غنبدا نزيد هاد الكفته، نعمرهم بهاد الشكل. راه ساهلين ولداد، اهم حاجه انهم دادين. دابا غادي ناخذ هاد l'appareil ديالنا، نخلطو مزيان باش نهزو معايا حتى الفرماج. شفتوا شوف كيفاش كيجيو. انا غادي نكملهم. دابا غنبداو نزيدو لهم شويه الفرماج بحال هكا من الفوق. نساوش هما راه درت لهم انا الفرماج لداخل، هكايا يزيدو يعطيو واحد البنه وواحد la couleur. انا اول مره كنجيب هذا النوع، انا غنجربو ونقول لكم كيفاش جا. ما جبتش هاد المره فرماج احمر. كما كتشوفوا بساطين ساهلين، تقدروا ديروهم كي قلت لكم ال goûter، كيف تقدروا تسجلوهم لشهر رمضان، ترافقيهم هكايا مع شي كيك وكويساتاي وبصحه والراحه. انا غادي ندخلهم دابا لل four ونرجع معاكم. من بعد ما خرجوا كيجيو على هذا الشكل، انا غادي نحطهم في طبق ديال التقديم ونرجع معاكم. من بعد ما طابوا فهم كيجيو على هذا الشكل، كيجيو زوينين كما كتشوفوا، جاو رائعين. وحتى الفرomاج. زوين، وانا ذقتهم جاو زوينين بزاف. كنتمنى ان الوصفة ديال اليوم تنال الاعجاب ديالكم وتسجلوها عندكم لشهر رمضان ان شاء الله. وكما كتشوفوا راه كمل الفيديو ديالنا، نتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله. باي باي.